بسمع ناس كتير بتقول انا مش متحفز ان انا اروح الجيم، او الحافز مش موجود. انا عايزك تنسى كلمه حافز خالص وتركز في الانضباط والاستمراريه. الحافز عامل كده زي التربو في العربيه، هيديك دفعه سريعه لفتره قصيره بس مش هيوصلك بعيد او للمشوار اللي انت عايز تروح. الانضباط والاستمراريه بقى هو البنزين اللي بتحتاجه، هيخليك تكمل المشوار لحد ما توصل لهدفك. من غيره العربيه هتقف. لما قررت انزل بطوله او اتمرن بطريقه معينه او اخسس لجول معين، كان في اوقات كتير جدا ما كنتش متحمس ان انا اتمرن، بالذات لما كان الاكل قليل جدا. ما كنتش عايز احسب سعرات الحراريه، وكنت عايز اكل اي حاجه طعمها كويس او اكل كتير لاني كنت جعان والحافز ما كانش موجود خالص. بس لما اللحظات دي بتيجي عايزك توقف وتركز. من الاخر كده زي ما بتملى العربيه بتاعتك بالبنزين، كمل مهما كنت حاسس بايه، في حافز او مفيش. مجرد ان انت ما عديت الحته دي تعرف تكمل وتستمر، اهم حاجه. والحافز هيلف يلف ويجي لك تاني. استمتع بيه لما يكون موجود، بس ما تعتمدش عليه، واعتمد على الاستمراريه والانضباط، وخليك ماشي على الجدول اللي انت صممته من غير ما توقف.